وهما على بالك هاد المسرحيات اللي راهم يديروهم هما زعما غير شوف، هما الهم الوحيد نتاعهم غير المغرب، مسرحية نتاع اغبياء. هذه لمدة ما خرجتش، اختاريت نكون simple spectateur، يعني متفرج عادي. تنكتفي فقط بنشر الفيديوهات ديال سي الصحفي المقتدر سي حميد المهداوي مشكور، واللي تنحييه بالمناسبة على النضال ديالو، واللي تنتمنى تقريبا نقولها بصوت عالي وبكل فخر واعتزاز، تنتمنى جميع الافكار ديالو. داكشي علاش تنشر انا الفيديوهات ديالو في القناة ديالي. انما اليوم بكل صراحة راكم خرجتونا ناس، خرجونا صحة ندويو. هادوك les jeunes ما نعرفش واحد فيهم، باينة باللي مسرحية نتاع اغبياء، جايبين جنود عندهم كاع l'âge واحد، 8 تاع الصباح قبل ما يحلوا الباب تاع المدرسة قاعدين دايرين في la chaîne. انتم شتو jeune تاع 18 عام يدير la chaîne باش يروح يفوتي؟ هالكذبه الاولى. الكذبة الزوجه، رانا في وقت دروك وين اللحية راهي la mode عند les jeunes، ما كاش واحد فيهم داير لحية. ثالثا، هاو هاد ال jeune هذا اللي جاي ينتخب ما جايبش معاه واحد كبير، par exemple جاي مع بوه ولا مع امه ولا مع واحد فاميلته، ولا كاع جايين des jeunes كاع وحدهم. تبغوا ديروا المسرحيات وما تعرفوش الدور عليكم parce que نتوما اغبياء. تبغوا ديروا مسرحية زعما باش تهفوا بها الراي العالمي، زعما اقبال كبير على هاو هاد les jeunes. هادو les jeunes هذا normalement حتى ينوض حتى ل 11 ولا حتى ل 12 عاد يروح ينتخب قبل المدرسة ما تنتحل. هو الخدمة وكان راه خدام يروح retard، هو القراية لو كان يكون يقرا يجي retard، تسمى في الانتخاب يحضر قبل ما يحلوا البيبان نتاع المدرسة. خبركونا من هاد المسرحيات المهزلات تاعكم، كشفتونا وبهدلتونا، لا حشمه لا حيا. خلطوا معاهم شوية ناس، جيبوا وحدين par exemple عندهم لحية، جيبوا par exemple هكا جندي civil جايب معاه واحد كبير باش تبان زعما باللي راها فاميليا وراها عائلة وباللي زعما الشعب راه جاي يفوطي، ماشي الشباب زادمين على المدرسة كاع يتراوح اعمارهم كاع نفس l'âge نفس الاعمار، باينة باللي زعما مسرحية. شيل هاد الكارثة هادي، جايبين جنود، الجنود كاع جايبينهم باش ينتخبوا، وتقولوا للرأي العالمي الرأي العام تقولوا له باللي إقبال كبير من الشعب الجزائري على صناديق الاقتراع. وهما على بالك هاد المسرحيات اللي راهم يديروهم هما زعما غير شوف، هما الهم الوحيد نتاعهم غير المغرب، زعما باش المغاربة مين يشوفوا هما ما بيهم لا تونس ولا العالم ولا امريكان ولا فرنسا ولا حتى دولة، هما شغلهم الشاغل هاد العصابة المغرب، زعما باش المغاربة مين يشوفوا يقول لك اوه تسمى الشعب يبغي يتبون. والمغاربة راهم فايقين بينا، راهم عارفينها، وكل عام يديروها هذه، داروها même في 2019 نهار اللي العهده الاولى تاع تبون تاني داروها وفتحوهم الناس وعاودوا داروا نفس الغلطة. تخيل في 2024 قبل المدرسة ما تنتحل دايرين la chaîne هكا شباب l'âge واحد، باينين باللي زعما موقفينهم مخرجينهم من الكازيرنا، جنود جايبينهم civil. شاد الكشفه كشفه وتبهديله. كل يوم راني نزيد نتاكد باللي هاد الجزائر راهي مسرحية، راهي مهزله في ايادي شيوخ كهول حمقى واغبياء. ومن هذا المنبر نقولها، ما كاش الانتخابات مع العصابات، ولا نعترف لا بتبون ولا بشنقريحه ولا بالعصابه. هاد الانتخابات حنايا رانا مقاطعينها، مقاطعين الانتخابات، والشعب الجزائري لا يعترف بالعصابة العسكرية. من هاد المنبر نقولها، وراني متأكد وراني شاهد على كلامي. نتمنى ان شاء الله تكون الرسالة وصلت والفهم.